السلام عليكم. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير بصحه جيده. اليوم جبت لكم التحليه بمذاق ديال الليمون. كنتمنى انكم تجربوها وتبقاو معايا حتى الاخر. ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. عندنا لتر ديال الحليب، وعندنا 4 المعالق كبار ديال المايزينا. عندنا قشور الليمون حامض محكوكه. عندنا عصير ليمونه حامض معصره. عندنا كأس ديال السكر سنيده. عندنا 2 ديال الساشيات ديال الفلو اللي معروف في المغرب. ندوزو لطريقه التحضير. كنضيفو السكر سنيده، كنضيفو قشور الليمون، كنضيفو المايزينا، كنضيفو دوك 2 ساشيات ديال الفلو. كنتمنى ما تطيحوش في الخطأ اللي طحت فيه انا. تخلطوا الفلو مع سنيده، عاد تكبوا على الحليب باش ما يتحبب لكمش، باش ما يدير لكمش كتل. كنحركوا العناصر كامله مزيان حتى تندمج. من بعد كنحطوها فوق النار مهيله مع استمرار في التحريك باش ما يلصقناش من التحت. صدقوني هاد التحليه او هاد الفلون ديال الليمون الحامض كيجي زوين ومنعش. بالنسبه لشهر رمضان ان شاء الله المقبل ممكن توجدوه للفطور او السحور. كنبقاو مستمرين في التحريك. ما كنتوقفوش على التحريك. التحليه او هاد الفلو كيجي زوين، المذاق ديالو كيجي زوين ومنعش. نتوما كيبقى كيصبح القوام ديالو. كنطفيو عليه، كنضيفو عليه داك العصير ديال الليمون حامض على الخليط وكنحركو، وكنضيفوه في الكؤوس. كيعطي كميه يعني لا بأس بها، كميه كثيره. هنا عطاني 6 ديال الكؤوس في هذا الحجم. كنعمرو الكؤوس ديالنا كاملين. صدقوني هاد التحليه غادي تعجبكم وتعجب وليداتكم وكتحضر في وقت.
من بعد ما كنعمرو الكؤوس ديالنا كندخلوهم للثلاجه لمده ساعه وكنخرجوهم. ها هي التحليه ديالنا من بعد ما خرجناها من الثلاجه وزيناها بقطع ديال الحامض، الليمون حامض. صدقوني كتجي زوينه، وشوف القوام ديالها كي كيجي وكتجي منعشه. وكنتمنى انها تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. والى عجباتكم ما تنساونيش بعدد اللايكات والاشتراك في القناه باش يوصلكم كل جديد. وشكرا والسلام عليكم.